احلى صباح الناس الكل، bonjour bonjour bonjour. قمنا من النوم توقيت petit-déj وعملت حويجة شوية camembert، voilà petit-déj تاعي. ال vue ياسر حلوة، الدنيا l'ambiance حلوة برشا. كلكم صباح خير، لكن نعملوا دورة نشوفوا ال petit-déj الصباح، نشوفوا ال petit-déj. Bon نمشيو الصباح نشوفوا الفرق بين الوتلة الكل، شنو هو les choix اللي عندك. عندك كل شيء هنا، اللي يحب ياكل الحار par exemple تاكل الحار لهنا. لهنا عندنا je crois درع درع زبيب، العسل، الشوكولاتة نوتيلا، voilà عندك نوتيلا، عندك شريحة كرموس شايح، banane شايح، pruneau، عندك abricot séché. تجي لهنا تلقى الموسلي بصفة عامة. بالنسبة للجبونات عندك هنا وشكيل كامونبير موجود، ال gruyère، عندك jambon fumé، عندك tout tout، وعندك شامية كان تحبها غزالة ولا تحبها هكا قوطة، les petits toasts، les petits sandwichs، les petits sandwichs الصباح le matin. En plus عندك voilà بالنسبة لل confiture كل واحد ونتاعو، voilà. Bon en plus حاجة أخرى عندك tout ce qui voilà fruits قليل شنو خوخ درا شنو فما طماطم، je pense هذيك طماطم كريمة هذه مش عوينة. الهريسة العربي موجود. وبالنسبة لهذوما les poissons، poissons plusieurs sortes. عندك pistache حاجة باهية، عندك هذايا شوكولا، وعندك الخبز غاديكا. Voilà هذايا ال petit-déj الصباح، رز وحيدة توست وتسرح نزو كعبة. بالنسبة لل jus fraîche، مش أو ك jus ما شاء الله، صلي على النبي. Station omelette الصباح ما شاء الله، صاحبنا يعمل أومليت، هذا المعلم تاع الأومليت هنا الشيف شهير، الشيف شهير. وهذه القهاوي خويا en capsule، les cafés en capsule. Voilà النوع نتاعها je sais pas. Voilà عندك ال variétés تاع التاي بصفة عامة والقهوة وكل شيء. وما تنساش اللي انت في.